ميزو. Oui ارجونا، اسمع، الشجرة تاع المشماش تاع بانشو راهي كبرت، ربي يطول في عمرها ان شاء الله ويقصر في عمرك. كيفاش؟ قصدي باش نروحو نسرقو قبل ما تطيح الظلمة. الله لا يوصلك الا على كبري تديني نسرق المشماش. والدجاج اللي كنت تسرقو لخالتي خداوج وتدي جدو على الحصيده تذبحو بالفرشيطه. خلاص بالله يا ودي، راني غير نفكر فيك برك، انا دل الخير. وفي déjà هذيك بكري كي كنت صغير، دوكا استعقلت. ايه ما شاء الله، بصح الارشيف كاتبك بلي سراق. toute façon خلينا من المشماش تاع بانشو، غير ما جاب زوج كلاب وربطهم في هذيك الشجرة راهي danger. وانت كيفاش عرفت بلي جاب زوج كلاب وربطهم ثما؟ سمعت هذا الدور. إيه دوكا فهمت علاش هبطوا الكلاب هذيك الخطرة. كيفاش؟ قلت لك خلينا منها، الكلاب واعرين يا خويا. ايه صح، ميزو جاتني فكرة واحدة اخرى، وش رايك نروحو نجيبو البلوط من الشجرة اللي جاية في الغابة؟ وانت باين بلي مريض ارجونا، راهي قريب طيح الظلمة وحابني نروح للغابه في وسط الذيابه. شحال تخاف؟ déjà الذيابه هما يخافوا من جدك. شفت روحك في المراية ولا jamais؟ لا لا jamais شفت. علاش؟ انا ماشي شباب. ايه على هذه اللي وحده ما شافت فيك. خلاص بالله بالله، روح للشجره راني جاي، وما تطولش، نعرفك دير العفايس هذوما، راني نستنى فيك. تمام بول عرجونه، هاو دوك نجي نجري ماشي نجي للغابه. كان على بالي بلي راح تحشيها لي، على بيها تخبيت لك مور الحجرة. خسارة عليك عرجونه، كان على بالي بلي راك مخبي مور الحجرة. هاو نجي ما تكسرش راسك. المهم انا نروح، تحب تجي تسيبني ثم يعني صح. خسارة عليك، هاو نجي. وين راه؟ وين راه وليد الحرام؟ وين راه؟